كل واحد فينا بيبقى رايح يعمل مقابلة بيتمنى يدخل جوه دماغ الاتش ار ويعرف هو بيفكر في ايه. علشان تعرف تحدد اذا كنت هتتقبل في الوظيفة بتاعتك او لا، اول حاجة لازم تبقى مستعد وفاهم ان كل شركة ليها معاييرها الخاصة في الاختيار. كل وظيفة بيبقى ليها مجموعة من الجدارات والمهارات اللي المفروض تتوافر في شاغل الوظيفة، ومفيش تنازل خالص عن المهارات او الجدارات، ولازم نتأكد هل انا عندي المهارات والجدارات. تالت حاجة وده شيء مهم جدا، وده بيرجع ليك انت شخصيا، الدافع والالتزام وطريقة عرضك لمهاراتك وطريقة الكلام بتاعتك والكوميونيكيشن والتواصل اللي انت بتعمله اثناء الانترفيو. اخيرا بس مش اخر حاجة في الاهمية، قدراتك المعرفية او اللي بنسميه ذكاءاتك او قدرتك على انك توصل للي قدامك فهمك وتحفزك وتحمسك للوظيفة، وازاي هتقدر تطلع قدرتك المعرفية دي في ادائك لوظيفتك. هل انت ذكي ولماح ولا الموضوع بياخد منك وقت اطول؟ لو اهتميت بالعوامل اللي اتكلمنا عليها وقدرت تعبر عن نفسك بطريقة سليمة في الانترفيو، اكيد ان شاء الله هتقدر تفوز بالوظيفة اللي بتحلم بيها. تابعنا في الفيديوهات اللي جاية وقول لنا عملت ايه في الانترفيو.